بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। اللهم افتح لي أبواب رحمتك. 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 اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك.